مباراة درامية عاشها أولمبيك خريبكا في رحلته صوب العاصمة الرباط عندما أقصي من الدور الأول لمنافسة كأس العرش على يد الجيش الملكي ب3 أهداف مقابل هدف واحد. أولمبيك خريبكا ظهر كشبح خلال الشوط الأول عندما سيطر الجيش الملكي على جل أطواره بمحاولات غابت عنها اللمسة الأخيرة، لكن ومن بناء هجومي واحد لفريق أولمبيك خريبكا كان كافيا لتسجيل هدف السبق في الدقيقة 21 والمسجل رشيد تبركانين. الجيش الملكي حاول إدراك التعادل، لكن محاولة اللاعب يوسف أنور لم تكن بالدقة المطلوبة، بل حتى رأسية المهدي النغمي لم تفي بالغرض لينتهي الشوط الأول بتقدم أولمبيك خريبكا بهدف دون مقابل. بعد الاستراحة تغيرت الخطط التكتيكية وظهر الفريقان بحس هجومي كبير سيمنح الجيش الملكي ضربة جزاء بعد أن لمست الكرة يد المدافع الخريبكي باكاياكو. عبد الرحيم شكير في الواجهة وهدف التعادل. خلال الدقيقة 88 عبد السلام بن جلون يكسر جدار الصمت بهدف ثاني أنعش الآمال وسمح لرشيد الطوسي بالصراخ والتعبير عن فرحته بعد انتقادات كثيرة طالته منذ بداية اللقاء. وفي الوقت بدل الضائع بلال بيات يحسم التأهل لفريق الجيش الملكي بتسجيله الهدف الثالث منهيا اللقاء ب3 أهداف مقابل هدف واحد. حنا اول مره كنلعبوا في ملعب الفتح، يعني حتى بالنسبه للفريق مازال ما واخدش يعني لي روبير ديالو داخل الملعب، ولكن ان شاء الله في المستقبل مع المؤازره الجمهور نتمناو يجي باش يحتفل. هذه الرياضه فيها احتفال، فيها هذا ما فيهاش السب، ما فيهاش الشد. الحمد لله على كل حال. هذه مقابله كاس واللي يضيع التركيز تاعو حتى في اخر دقائق. احنا مترشحين وباقي قاعدين نمشيو للاتاك ونمشيو كذا، مازال 3 دقائق ولا 4 دقائق. الحمد لله هذيك الكره دروس كره، هذا اليوم خذينا درس ان شاء الله المره الجايه ما عادش تعاود. بتأهله إلى الدور الثاني يكون الجيش الملكي مطالب بإعادة ترتيب الأوراق وتجاوز الأخطاء الماضية إن أراد الذهاب بعيدا في منافسات أغلى الكؤوس.